صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه مولايا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساقم بلا قدم كأنما سطرت سطرا لما كتب فروعها من بدي الخط باللقب مثل الغمامة نسر سائرة تقي أقسمت بالقمر منشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم وما حوى الغرام خير ومن كرم وكل طرف من كفار عنه أمين الصدق في الغريب الصديق لم يرما وهم يقولون ما بالغريم أرمي ظن الحمام وظن العنكبوت على خير بقاية الله أغنت عن ملافتي من الدروع وأن أعلم من الحطم ما سابني الدهر ضيبا واستجرت به إلا ونلت جبارا من وحي مين رؤياه إن له قلبا إذا نمت عينان لم ينم وذاك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه حال محتلم مكتسبي ولا نبي على غيب بمتهم كم أبرأت وصبا باللمس راحته وأطلقت أربا برفقة اللمم وأحيت سنة شهباء دعوته حتى حكت غرة في الأعسر الدهم في عريل جاد أخلت البطاح بها سيبا من اليم أو سيلا من العريم دعني بوصف
موصوفي بالقدام لم تقترب بزبا وحيا تخبرنا عن المعاد وعن عاد وعن إرام قامت لدينا ففاقت كل معجزتي من النبي شبهي بذي شقاق ولا تبغينا بالحكم ما حوربت قد طويل لا عدا من حرب أعدى الأعادي إليها ملقي السلام ردت بلغتها تتلوها خيفة من حري نار إلى الله أطفأتها حر لظى من ورد حشبيمي كأنها الحوض طاب يظل الوجوه به وكالصيرات وكالميزان معدلتها فالقسط من غيرها في الناس لم يقم لا تعجب الحسود راح ينكرها تعجاه لو هو عين الحاذق الفهم قد تنكر العين الله الشمس من رمدي وينكر الفم يا خير من يممال عفونا ساحته سعيا وفوق متو للعين ترسم ومن هو الآية الكبرى لمعتبري ومن هو النعمة العظمى لمغتنمي صاريت سار البدر في تاج بيد الظلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلوا وسلموا على خير البشر اللهم صل وسلم وبارك عليه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.